псалъэр Черкескщ. Къарэщей Черкес телерадиокомпанием и радио медиаредакцием илэжьэгъу махуэщ. Студием щылэжьэр журналист Мамхъэгъбылыщ. Фепщхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэм. Судозэр зэнджапӏэм программэр. Нобэ сипсэлъэгъущ Къарэщей Щэрджэс Ислам институтым гъэсэныгъэм илъэныкъуэмкӏэ икъуэдзэ Лащ Джэлал. Джэлал япэреупщӏу зэрыпхуэзгъэзэну сыхуейрат, иджыри технологиехэм къадэкӏуэу диным епхауэ ди ӏуэхур нобэ сытымыӏут. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم صدق الله العظيم. مسقز جاء آيات دي الله تعالى مجير راشي فيجا الله تعالى ميتسجا ففقز غشاء الله تعالى ميتسجا فيجا جاء زناني قفخط شيء أبو مش حاجة ديجان خوي يجنر أجتل ديو يغجاكو ديو دي باش حمدي أشتو أبي ديجان خوي وارزرشتر مش حاجة جبا ما آياتها قيخ سوكم اقرأ على سورة دي مسقز جاء آياتها قز شاكم دي بيغمبر عليه الصلاة والسلام يجا قزغش الله تعالى ميزجا آياتها قيخ سوكم دي بيغمبر جرارة سيجاج السوكم ملائج جبرائيلم أبشقم جاء أساس قيجانشي وقتغزي سجس آخر وجأش أبدي ستخور دي بيغمبر الله تعالى يملائكة يرغجا ورا دي بيغمبر يرجاجي سلتقم ملائكة جبرائيل يرغجا ورا أبو مش حاجة نوبة دري ديجا خما يغجاكو ديو أبو دا ديجا خوي نوبة انترنت كم نو يبوجا سبيخر تلفزير ديست صحجة أدينس صحجة ديناس صحجة تلفزيون يبلوش تاكا كونفرنس خير راغا كوجوشتا مسابيخة من تلفزيون كوجرفش مسابيخة تلفزيون كودير في مقابلك نو زران قاكوخ شاءو نوبا شغط جاش نوبا في سابيخة دي سابيخة انترنتم كوجرتشنش حاجة تلفون خم كوجرتشنش حاجة صبرنا كده قوتشها كونفرنس خير قوتشو ورزرشتر بيزران يفغر زغورم يبسلنش حاجه تليفون يا زغورم مش اوبشنش حاجه او انا با بش اوبشن قاغا اوبشنش حاجه قاغا سببكم ياش حق زرفهم ست كده مس يطلقم ابترابتو ابجا فغري اي غري نوباف غام نخ كود ايغار قاتسو خوارا زرشتر اما مش حاجة دي سابيخم دينخم ديسخم بصومي زناني راسخت سكونوت تخل خرا الله تعالى يدخل قرآن دي بيغمبر يحدث خر علم شكوز اكام يدخل خر يا بجات خسكون خوارا زرشتر زرجبقاوة جلال تليفون انترنت سبب في قيش مخمصاغ قيش بسالم بعبصو ميسيجي كودو تليفون جا قراغ حاج تخغخر مخودو مر صخوي بصوم يعصو بغحمة بسابها غفاقونوس يا يجبستو صخوي بصوم يعصو مغحمة مخمصاغ قيشانوس جو قراغ حاج خبارخر تليفون ما بخود كودو قروق وجري داو قبسخرار ترزو برا آخر ترزقم صدمش حاجة بما صخوم الله تعالى دين قرغخاش دينم دي أمريكا بصوري قد شيء دي بيغمبري حدثم دي جئرراش بني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله يا براوة إيمان شهادة رقب حنس الله تعالى رزش أبنا غوج لكوي مست نو بيغمبر أبيت لكو ورزرشتر
وإقام الصلاة نماز فشيء وإيتاء الزكاة زكاة بتنكوي وحج البيت حج القفشيء وصوم رمضان نش مازم نجر فنجر إسلام فاز كم خراش دبيغمبر جري مسكمي حل أغو نماز داو زربش نجر داو زرنجر سوري أبم قدشي أي حديث كم يدي حاج داو زرجو خير نمازر ماكم تكون نمازر جنر يطن راوا أبي ستوديز ركحت نماز دشون خير أكب سوري حديث دي قدشي وقت كز داتشون وقت كري قرآن دي وقت كر إزرسنو أبودو أخي قدشي نوبا أبد باقو مخدز نماز بشما مخدا بسابا يا مخدا جشلابم دي مخدا نماز بشما مخدز بسابا قبحنش يم ساب شنير الله تعالى ميتجاز بركيات خشي نو ديني محل أغو مساب شنم مخدز أخون خبغاحم مخدا بسابا قبحنش جاءو أبخدا كي رغاحم مر ديني ميتقم أرخر ترزقم يا خرزاجي فلججون خويا وارزرشتر زيجي الله تعالى أبخدا أمر قد كرغا كاكم فيجي جي زفغتك جي يا بسالم بابشجا دينر قفزوك دينر قزدتكم يستخدر دي شو بخر إسلامسكي إنستوتكر يتنرى مدرسة جدا أشي قرآن زراغا جي مستخر أبدي خرا دينر قزدتكم مستخر دينر ورام دي قزدتكم يتغاجما يا مكدنا أنا مرجئات مودادة مرجئات يابر إفندم مرجئات سدادة حاجتي حاج كشاتي مكدك قتشياتي جاءوا دينا بكدا قصفكم دينا قرآن دي زأبكو الله تعالى يتكلم زرجئام كدا دينا مجد بسون خوي وارا زرشتر دينا رأى تبيغمبري حديث كم ست جيئر أبا تقد جيئر ست أبي حل أود دبسون خوي لا نقول تلفون قرأ حاسب شني خمجة يا إنترنت قرأت كاز قرأكم مخمش أقرأت كا خمجة بجدين قد زخمة زخميش حز أتقحنش يا ترى دين ترزي قد خد زخمكم أبغى نصاوى ما يجستو زيكوخ خبر قراغاحكم قدوق مفوده زخور سماجشي أماليم مفوده نوميرمجة عشق إفغاح جوا أبغى خري غزغا قوج خمسة هشي بفن أبغى مساب شني قزغاحكم تلفون جا أبغى مفقدا أبغى مفقد أخشى في حتى مر زخور قابتنا نقول زغوك إلى مفقدا مستم مصفشي أو نو بخير زخور قابتنا شحاجة أبديني ميتقم نو يبغى دوغت نو بي إنترنت جا تلفون جا ساب شني جا مدوغو أرزرشتر أبو مش حاجة دي بيغمبر جير حديثم دي خك ودار خت بانكرو نو ورس بانكرو خوار خت جايشي دي بيغمبر يصحابكم يوبش أبكم جاء راشي ملكر كودي أو نو ملكر في قدام حاول جاء أدم جاء أخشى كودي أتي ونا قش أني بصوري ساش حوا نو نقص كوي جاءكم بانكرات راشي تكون دنيم تتك النمازري ينج يحجر قش الله تعالى دين خابزمجة يغزش أنكو يكب سوري غزاش أخي يتنراو أوز قرم يحق في إشكاش آخرت ما خم دي سحق القزتج أنش أبي رتن از إشكا حقري رتن نو ملكي أقم أبدي ينمازكر يبسابكر يقونا خرا نغسري أقم سوتن دين دي أبدي طاب شغم ويبسابك قزت يبسابك يرتنش حديثم دي يا بجي أرازقنكم تاس يقونا خناشتا يقونا خقشتنشي زيج نماز مش زيج نسم نج زيج دين خابزة فغاك زيز محاصكور جنتمكو أدرج حنم قونش
إمرأة خقودار بانكروت خار مراشي البيغمبر حديث دي أب مش حاجة نوي بوجف أدوغش تاجر جستو تلفون خمجة إلي دفن خواشي مكودا دانكم كودا مسكم الكشي مكودا أخشق عفشتما قد غلدن الشاعو يا مكودا سماجة دي إشي مسماجة مش حاجة فقط أبوك جاءو دي تلفونم أخشقي في الحاجة أبكدو ذكر قاقابصة مش حاجة ما دين قزاقم ما مدنيم ينحكوت وجب تتنش حاجة إلي ستوليت يلس الشجر تتنش حاجة زي جي جرقم قوان آخرت معكور خطقا قدام كويكم آخرت معكم دي جي أقم مدنيم ستكوديز فغدش آمي أبدي أخر تلاس جنس ستكوديز إيدش آمي أخر تلاغونشي مدنيم تيتوك فغدش وأبقد تيتن كوي وارزرشتر أتا داو جلال سبير داو غصابخ إنترنتم تليفونم مخمص عمره زكي غجفو دينم يبخاو نختار زرقيشتنو داو غصابخ سبير قرآن دي الله تعالى آيات دي جرراشي جهنم منافم فجج فشيء في سبيكر في بنر في وناور دي بيغمبر حدث دي جرراشي في سبيكر يتلسيب الخوانوج دين كابزر يفغزخ يتلسيب شخوانوج يامزخمتك نخ تفقوزه سمش حاجة بما سبير يتلس بشكوت هم دي عقل بالغ مخشي دي أبنغني تكون خويا زرشتر دي سبيكر الله تعالى دينام ينور دي بيغمبر جرر في نام ينور في سبيكر فخوما جي أبداو زارت خومان خويا دين خابزر يتخزخو يتسكم بشعو زرخوشنر ينم بشعو زرخوشنر يتسكر فوزر يتلاقنر آخر يتخزخو أبدو سبير قد تجنكوي ينخوخ شابخز تريخنر أدانا راش يورامرا يشكولرا يجي من تكنولوجيا خير من تكنولوجيا أبخا ورزرشتر دا يبراو شابخا داخر أنا آدم يلتين كوي ورزرشتر يتانا شكولم دي يا أوتشتيل خير يا أوتشتيل نسكرا يزتين كوير ورام دي نبجوخر دي سابير ورام دي خط نبجوغوز ديشر شكولم دي داوا تجاتلبتن كوي ورزرشتر دي سابير تجاتلبتو ين خوخ عقل بالغ يشحر يعقلر مسخوخ فسانة تجربتن ورزرشتر سبيم فوق خدوش اجدوش النوبة تلفونون ناخ فرق خدوشوخ أبي يملتغو إنترنتي كوبدوش أبي يملتغو أخشري وكما أخشر في الدولحة ديبلكم نسابير سديش أرم تلفون جا ينبجو خرازة بسات الحما مخمش أكرا زريكور أخم ديبلكم نوبا ديجاغوشي سبيخم تتنيا فسبيخر وجي يتلسو كتم شعزة ورزاشتر نوبا ورام دي ايغخر زيزح خر نو يتلسو كتكم وجي ورام دي تبلاو خنش مش حاجة داكو ساقن كوي سبيخم دين خابزة يتخزكم كوي دين خابزة قزخ سبيم ستقدر حرام ستقدر جناح أخب سوري كزخونش قرآن ديت آيات خر حرام خري بسابة خري فغا خري إيغا خري يا يتخزك خواهي قنوجة دي سبيخر نخر نخفخنش ين خمش أخواش أو يتذكر فويا تلغو أنا آدم فوق خوشتو أبخدشتنش ما ديزا بسالة نغر نص معزم قجعلك ومعك وخراوس السدجة
цӀыхум мазэкӀэ нэщӀиӀыгъа диным декӀуу щытщи, иджы мы махуэхэм дауэ и дуней тетыкӀэр дауэ гъэпсауэ щытын хуей? Allahu Teala'm neç mazemdi neç fneç شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان جاء آيات بدي مازم دجا مازم اللهم شكر جدي نشكت أغا نش مازم لا تخجاش عيدر دشات جاء شوال مازم دي تشي پیغمبری حدیثم دی راجی نج مازری نجو شوال مازم دی مخوخجا نجی اغما یتلس بصور نجو بلغجا خودو اب خودو بسابق خو قوشی مازم دی دش انا راشی مخوخجا دخنه جخوی یلی نو مخوخجا دنجو خوی وارزشتن مذب سوم دی تخيما بصوري زجل حبتو خيما خدش حقو نو مازم دي مخوخ جد نجمة يتلب صور نجو يتخاو على زرشتر تا الله تعالى زخوم فغم تلغحانش حاجة زخوم فغم تلغحانش حاجة جشلا بخر قي غشاش أبي يملتاغو مخولا بخر أبي يملتاغو مزلا بخر ستخر تحماكم دي مخلابو جمعة ماخر بيتني سماخو يدوش ماخر مخلابو خميشش مستمان خمش حاجة حاجتكو قبش حديثم دي أما خم مستمان خم سوري جمعة نماز ياشي جماعة جمعت كميكو خشي أردك والو أردش أنخوي أما خم دش دعاكر الجمعة ما خم أبود الزمن إيشي الدعاكر زي جقل غزاشكم الجمعة ما خم نمازم ديك والو مجتم ديك والو دش أنخوي جماعة يتنراوا جش لابخش أخشي رغايب جش ميراج جش برات جش قد جش دوغشي الله تعالى مجش لابخير قديتاش زغورجا يثلث صوم يغخا غون حكمش حاجة الله تعالى ديلا أما دي غون خقت يغونو على جير مجدش تابخري أبودق دي تاورا زشتر يتنراوا مزلها بخر ديتاش رجب شعبان رمضان جدوشي مزيش ممازكم الله تعالى نخ يغوكم تتنش حاجة ما خير ديتاش ما زخري تبغى خاق تخوجتو الله تعالى بديت لون خوي ورزرشتر يتنراوا دي بيغمبر حديثم دي جرراش سماخم توجشربش رجا استغفر الله يا الله سيقونا خاقس كوج زو اجي ايش حديثم دي قوقوا أبا قيجر پیغمبر كم زيجو گونه يغاخونو شتقم الله تعالى گونه يمغاخو عراق زرغش عراقر دا أكم گونه يمعو ماكم وجشربش رجا استغفر الله يا الله دي گونه خاقت خوشا دا نخد جدام خوي دا تزال سبا قمتي وانا قد غاخو ورزرشتر يا مخمش عجدو يا زغرم دوبسل يا زغرم ستوش ابنش حاجة دي وانا خاقت غاونش حاجة الله تعالى دي لأون خوي منش مازم دي قد شتا خبزة فكر خبزة داخر نش مازي قنوجي بتشنو أبخدت دشتن خوي ورزرشتر نش مازم دي ستكون دا خبزة دا خراقة شتر دناتشي اجد منو يتنراوا بتردوتشي صفكم دا تابق تحمشككم يتنراوا صدقة خر دوت تحمشككم دا تابق مش حاجة من نش مازم يقنوجي
أيجدمو صدقة كردت وتحمشكهم داتا أبقو أبقدو أخبز قدشتا داخل أبجي دا بجب شوارا زاشتن كوير سزوم بصون سلجقم خودو دشتري حلقاجن جرمم يأخم يقوغت نسخويت كودم جاء جرم دينم خمتو عر بسابا بقب بمثلو عبو وداوي بسرا ما بياتنسا ماخو جمعة ماخو نور مريم ماخو بشحمدي جرمي أخوخا دي خابزة بخدي كوتش مر دينم خدقم جت أفنقم مش حاجة جبا ما ونوخر تحمش كخم خرا حاج مر صدقش مر بسابش أوا مر فزف أجرا زش خير ملك زير أخشجة بوخشجة ستمي بش أخوا قيشتو سمغومش جرمس مش مسمغومة تقوم تلاقص كجا أنا جيتو دش أنكو يقم أراي متدينم أري دقم أبى بسابة بتلشكم لو بقدم أو مش جرمس خوفاقم مرمش حمدي تقوم تلاقص كجا أنا دز بسابة وردش أي قنوجة تقوم جاء راقم الله تعالى مشي أنرا مر بسابة شي الله تعالى بي بسابر قزيتنش جدو تغوما ديت الآخر مش حاجي ديش حمش حاجي فش قرآن دي آياتيت ففابوجة صدفة قوامي أراق فلاس جنر أدري بدنيم دي آخرت ماخم دي دي بجد قواه خست صدقة دتما زقورم صدقة يتما يزقورم شخن يتما يزقورم سلداخ جت أما يغوكم دي تيل زخم زران قاخوخ نفرت يتخاما زخم فغاكو جاما مخرا صدقر أم مش حاجة ما مرم شحكم يدي يغو جرم خير صدقش الله تعالى ميتجدش أي قرا وجه ديت الآخر مش حاجي ديش حاجي يطنرا ود بيغمبر يحدث من ديج راشي صدقة ماجم بوش حم قريقوان اي غخر قبش حد يخنش مش حاجة دش ما بسابش ار خابزقم ار دين خابزش صدقش الله تعالى جي آخر غزاشو دين خابز زيتحو أبخدو دنيم تتنو الله تعالى مسلو تحاول قبسو جلال قد بلاخم في قصة جيشنشي نو بس بسلوار قرشي شيرجس إسلام إنستيتوتم ريكترم غسنغا ميلان قمجة يغوز لاش جلالش ففي دواش أزنجابا برنامج هذا خبز جديد آخري جملة ساش ساب جزلان فزوخ ويجوزن شعر زوزة بشرة حم قريت نرجع بلعبخ